روحي مازلت نعمل في الميك اب نتاعي ومازال الفم، بس مرحلة الفم. يا اخي جبت لكم منتوجات Glowy وجيت نجرب معكم. اول حاجة لازمنا تقشير الفم وبعد الترطيب وبعدين نسويه ال lipstick. Let's go. شنو نعملو بالضبط؟ جبنا scrub، كأنه كثرت، نحطو فيه للتقشير. ولازمنا نخليوه شوية يرتاح، يتقشر الكل مع بعضه، وبعد نمسحوه. بعد انتم لما تمسحوه تمسحوا بالشي يعني اللي بدكم اياه، تتشيل القشور تبع الفم. شفتوا؟ كل القشور تنزل على شفايفك هيك، شفتوا؟ كل القشور تنشال. بعدها نسوي المرطب، بعدها نوصل لمرحلة المرطب. انا already استخدمته، بسوي هيك واحط، برطب شفايفي، برطبهم. فيه شوية هيك يحرق لأنه يعطي هيك، يعطيكم شوية volume، يعطيكم volume للشفايف، يكبر شوي، يسوي filler طبيعي. أكيد منتوجات طبيعية كلها bio. تتركوه شوي هيك على راحته، تقشير وبعدها الترطيب. تخلوه ينشف شوي وبعد نسوي lip gloss. شوفوا الفم كيف صار، صار هيك ما فيه القشور، التشققات، جاهز للل lipstick. تحطوا فيه ال lip gloss تبعكم يضللكم يوم كامل ما يعطلكم. يعني انا اليوم اخترت هذا اللون رقم 9، بحبوا فيه هيك لمعة. شوفوا اهو، صراحة اللون خيال. هذا اللون اللي اخترته، انا بحبه هيك غامق شوي، اللي بدهم افتح يسووا بس مرة. شو رأيكم؟ شوفوا لي اللون حلو. في اكيد كتير الوان، بس انا اليوم حبيت اللي بدكم افتح، اكيد في الوان افتح. بخليلكم صفحة Glowy، انتم توصوا يوصلكم لوين ما انتم، وين ما كنتم في كل العالم، يوصلكم ان شاء الله في 48 ساعة. Thank you. Let's go. Let's get ready. عسلامة، شنو احوالكم؟ شو عاملين؟ جيتكم بالمنتوج متاعي، بال brand متاعي Glowy by نورس بريكي، وجبت لكم منتوجي اللي بداية من اليوم تنجموا تستعملوه وتنجموا تطلبوه ويجيكم حتى الباب الدار، que ce soit ال pack هذه كاملة والا gloss وحده. نحط لكم les couleurs اللي موجودين، نحط لكم كل شيء، اما مش عندي تلقاهم في ال page نتاع Glowy by نورس بريكي اللي نحطها لكم هنا، page فيسبوك، page انستغرام، وال site web اللي تنجموا توصيو وتطلبوا من وين ما انتم، ويوصل لكم حتى باب. Donc نحط لكم page انستغرام، page فيسبوك، وال link site web اللي تنجموا توصيو وين ما انتوما، يوصل لكم حتى الباب الدار، اي بلاد، اي دولة، اي ولاية، يوصل لكم حتى الباب داركم. En plus نحط لكم numéro التليفون اللي في تونس تنجموا تكلموا تتحصلوا عليهم في اي لحظة، وتنجموا تبعثوا لهم زاد messageات وتختاروا اللي تحبوا عليه ويوصل لكم حتى الباب الدار. اما نحب نقول لكم راهو stock limité، معناها راهو لازمكم توصيو على خاطر يعني كمية محدودة، ما فيكم تلاقوا، يمكن بعد 4-5 ايام ما فيكم تلاقوا. Yes، هذا هو. Thank you so much. ونحب نقول لكم الناس اللي تسكن في تونس، بداية من نهار 3 بعد العيد ان شاء الله باش تراو تصاوري في شوارع تونس الكل، زيتونة everywhere، فرشتكم everywhere. Donc الناس اللي تبعني ما تنساوش باش تصوروني وتاجيوني ونحطكم عندي. كهو وربي كهو. وربي يبارك فيكم العباد اللي قاعدة تقول لي مبروك مبروك. راهو هذه البداية ومازال مازال، من هنا للصيف ان شاء الله نخرج لكم برشا produit ات. Thank you. باي الفراشة. عجبك؟ حلو، بالنجاح ان شاء الله. ميرسي حبيبي. 09 عملته انا وعملته هي. أنا كتونسية فخورة بها برشا ونتكلم على مشروعها، إن شاء الله ربي معاها وإن شاء الله ربي يوفقها. وأنا كتونسية فخورة بها برشا وإن شاء الله ربي يفرحها ويرزقها وتكون ديما ذكية إن شاء الله. عرفتوا ساعات تخلط ال niveau معين متاع maturité ما عادش لازم، donc إن شاء الله ربي معاها. هاي، عسلامة. ماشية لدار أقاربي نطلع عليهم ونعيد عليهم، خاطر أنا الكبيرة في العائلة الكلها، donc لازمني أنا نطلع عليهم الكلهم ونعيد عليهم، خوالي، مماتي، الناس الكل. Let's go. اي توجع، توجعني علي، اي توجعني علي، تمس فيها علي. هيا هبط، خلينا نمشي هاي. الله. شنو خلينا نمشي هاي. لا. وزي.